السلام عليكم. اليوم رانا في قسنطينة، قسنطينة المدينة العتيقة، نديرو فيها تحويسة ما نعرفهاش مليح، نحوسو وخلاص، ما علاباليش منين نروح. هذا c'est كي شغل le centre colonial، حسب شوفا c'est des villas تبناو في l'époque coloniale وقت فرنسا. اليوم رانا 20 فيفري 2022، الجو راه مغيب، البرد راهي 12 degrés، ان شاء الله برك تصب النو. نديرو تحويسة مطولة في قسنطينة الباهية. التحويسه تاعنا هنا والله ما على بالي وين راني، وكاين كشغل الحبس تاع قسنطينه. ترامواي تبعوا les plaques وخلاص. مسجد الامير عبد القادر، راح نشوفوا مسجد الامير عبد القادر، جامع شباب. حي سيلوك، مركز المؤسسة الوطنية للتلفزيون. كاين فرع تاع l'ENTV في قسنطينة. تدور في مدينة ما تعرفهاش، ما على بالكش كاع واش راك دير، تبع وخلاص، تخاف من les sens interdits. رانا كيما les HLM، هادو les Les HLM باين تبناو في وقت واسمو plan de Constanti في les années 50، parce que ال même style كيما تاع Alger تاع رويس و تاع الوزداد. وهذا الترامواي. الترامواي تاع قسمتين ال couleur تاعو vert نقية، نقي شباب. رجعنا ما على باليش فيه parking ولا ما فيهش. هادو les HLM. خضر قبل ما يسكر. واه منين نروحو la grande mosquée تاع قسنطينة، نحوسو على plaque هنايا. هذه قالك سكيكدا ميلا مستشفى بودرع. جامعة ومنها droite، بصح ما عرفش كيف منها. بصح ترامواي شباب، ها شباب مليح. station ملاح. مسجد الأمير عبد القادر، مسجد هايل. شوفو كاش stationnement وندخل نصور لكم الجامع. Stationnement هنايا. يعطيكم الصحة، كي ندخل الجامع نصور لكم الجامع.